اهلا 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 وسهلا. حلو حلو، دخلت بشركه. حلو، ايش قالوا لك؟ اماراتيه؟ صح، هي مرات اماراتيه مرات سعودية. حلو، تسوي مهام. حلو، بعد قد ودعت؟ لا. وهسه سحبوك اول مرة. حلو، وبعدين هسه طلبوا منك ضريبة. بعد حلو، دفعت الضريبة، حضروك، صح؟ بالعافية عليك. شوف، خل اختصر لك الموضوع انه انت نصب عليك بهذا المجال، وهذا الموضوع بعيد كل البعد عن مجال التداول، ولا له علاقة اصلا بمجال التداول، وهذه الشركات هي وهمية، ومرات تدز لك اوراق على انه هي شركة موجودة لو بالسعودية لو بالامارات او بالخليج، وتقول لك احنا شركة موثوقة وتعال خلي فلوسك يمنا، بالضبط مثل ما صار وياك، وبالاخير انت ما راح تحصل ولا فلس. شوف، هذا الموضوع لا واحد ولا اثنين ولا ثلاثة ولا 10 تواصلوا وياي بخصوص هذا الموضوع، وناس نصب عليها مبالغ كلش كبيرة، وهاي المبالغ وصلت ل 70 مليون و80 مليون وحتى 100 مليون، ولذلك الناس بالضبط مثل ما انت قلت، الناس قامت تخاف من مجال التداول، عبالها ان المجال هو كله نصب في نصب. اكيد لا، الموضوع مو بهاي الطريقة، مجال التداول بعيد كل البعد عن هاي الشركات وعن هذا العمل الوسخ، صح مثل ما انت قلت. الله يعوضك وان شاء الله خير. اذا انت حابب تتعلم مجال التداول اكتب لي كلمة فرصة بالتعليقات.